غلاف غزة ينضم إلينا المراسل العربي أحمد دراوشة. أحمد، كان هناك رشقات صاروخية باتجاه الغلاف، ماذا لديك في الميدان؟ صحيح نضال، رشقتان صاروخيتان خلال أقل من نصف ساعة، هما أول رشقتين منذ ساعات مساء الأمس. الأولى استهدفت المناطق التي تقع من يد مردخاي إلى الشمال أكثر باتجاه مدينة عسقلان. الرشقة الثانية كانت قصيرة المدى، استهدفت تجمعات على ما يبدو تجمعات إسرائيلية في منطقة زكيم. الجيش الإسرائيلي لا يعلق على طبيعة أين تسقط الصواريخ تحديدا، إن كانت صواريخ قصيرة المدى والمفترض أنها تطلق باتجاه تجمعات للجنود الإسرائيليين. لذلك لا تفاصيل محددة أو محدثة لدينا عن أولا عن طبيعة أهداف هذه الرشقة الصاروخية، وثانيا عن الأضرار التي تسببت فيها. لكن يلاحظ أمر خلال الأيام الماضية، وهو عندما تطلق رشقة صاروخية باتجاه سديروت أو باتجاه عسقلان فإن القبة الحديدية لا تتصدى لمعظم هذه الصواريخ. من غير الواضح إن كان هناك قرار إسرائيلي بتعطيل القبة الحديدية في هذه المناطق نظرا لأنها أخليت من الإسرائيليين، هي فارغة، بالتالي كلفة الصاروخ أو الضرر الذي يسببه الصاروخ من ناحية أضرار مالية أقل من كلفة اعتراضه من ناحية القبة الحديدية التي يكلف الصاروخ الواحد بحسب ما يحكى 100,000 دولار لاعتراض صاروخ من غزة لا يكلف كثيرا إنتاجه محليا. هذه الأمور غير واضحة، لكن يلاحظ خلال الأسبوع الأخير أنه في كل مرة تطلق رشقة صاروخية باتجاه سديروت وباتجاه عسقلان لا تتصدى القبة الحديدية لجميع الصواريخ، ويسقط عدد منها داخل هاتين المدينتين، ما يؤدي بطبيعة الحال إلى أضرار مالية في تلك المناطق. مدينة سديروت الدمار ينتشر فيها بشكل كبير جدا، كذلك مدينة عسقلان الأبعد عن حدود قطاع غزة لكن ينتشر فيها الدمار، تنتشر فيها حالة الفوضى، بالإضافة إلى غياب معظم الإسرائيليين من تلك المناطق. الشرطة الإسرائيلية والصحفيون هم الوحيدون الموجودون في تلك المناطق التي رغم مرور أكثر من أسبوعين على الحرب إلا أنها لا تزال تعاني من مشاكل ومن تضارب ومن أزمات الجبهة الداخلية الإسرائيلية. أبرز مشاكل الجبهة الداخلية الإسرائيلية هي غياب التنسيق بين الوزارات المختلفة، حتى داخل الوزارة الواحدة هناك مشاكل في التنسيق بين الأجهزة المختلفة. ضعف كبير انكشف إليه الإسرائيليون هذه المرة، بالإضافة بطبيعة الحال إلى غياب شبه كامل للشرطة الإسرائيلية عن هذه المناطق. الجيش الإسرائيلي ينتشر بشكل أكبر، حتى معظم الأمور الشرطية التي من المفترض أن تقوم بها الشرطة الإسرائيلية يقوم بها عناصر من الجيش الإسرائيلي. تبدو الجبهة الداخلية الإسرائيلية رغم مرور أكثر من أسبوعين على الهجوم المفاجئ في صباح 7 من أكتوبر الماضي، إلا أنها حتى الآن تبدو أنها لم تخرج من حالة الصدمة التي كانت موجودة ولا تزال مستمرة حتى الآن، سواء في التعامل مع قطاع غزة أو في التعامل مع الجبهة الداخلية. السؤال الأبرز الذي يسيطر على الإسرائيليين اليوم هو الاجتياح البري، ولماذا يتهم أو لماذا يعطله بنيامين نتنياهو بحسب ما يتهم ليس فقط من المعارضة الإسرائيلية إنما أيضا من أنصاره الذين يتهمونه بتعطيل الاجتياح البري لأسباب سياسية، لكنه يصر على أسباب ميدانية وأسباب تتعلق بطبيعة الأهداف في قطاع غزة على حد تعبير مقربيه.